وصلوا. أخ، إلك الشكر يا رب. أهلا وسهلا. كيف ميرنا؟ منيحة. آخ، ما بيسأل غير عن ميرنا وبس. شايفة؟ وأخيراً الحمد لله على سلامتكم. الله يسلمك. شو صار؟ زتوه بالحبس. إن شاء الله بتختخ بالحبوس وما بيشوف الشمس بحياته. البابا نايم؟ شرب كتير مشان هيك نام. فايت نام، تصبحوا على خير. وانت بخير يا ابني، الله يريح بالك. وانت من اهله. جوعان حبيبي؟ حط لك تاكل؟ لا شكرا، رايحين على البيت. ميرنا، مشي على البيت. يلا تصبحوا على خير. وانت من أهله. أهله يا عيوني. تصبحوا على خير. الله معك يا ابني، مرة تانية الحمد لله على سلامتك. الله يسلمكم. مشان واجبكم يا أمي. يلا خاطركم. مع السلامة يا عمري، الله يريح لك بالك. شو عم تحملني الذنب لإلي؟ لا زاهر، ما قصدي. بس أنا بعرفك، باين على وشك. صاحبتنا مو صاحبة يومين أو ثلاثة يا مصطفى. أنا بعرفك تمام. أنت عم تخبي عني شي وما بدك تقلي إياه، بس هذا الشي مو على كيفك.